ثوم، زنجبيل، ملح، garam masala، فلفل أحمر، كركم. Okay، أول شي باخذ فلفل أحمر، خاشوقة واحد، خاشوقة واحد، عشان حطينا فلفل أخضر بعد ما أبغى فلفل أحمر وايد يستوي وايد حار. تحبون وايد حار حطوا كركم. كركم بعد داخل برياني لازم، مو وايد شوية يعني، بس لازم. Okay، الحين حطوا ملح، ملح حطوا على حسابكم. يلا garam masala لازم حطين وايد. Okay، هذا garam masala، هذا حطوه لازم شوي زيادة. يلا الحين ثوم زنجبيل، ثوم زنجبيل لازم بحطها. بصل، نعناع، ثوم، فلفل أخضر. Okay، الحين بقص بصل طويل طويل ونعناع ثوم. قبل قص دياي كل شيء، أول شيء غسلوا إيش قبل ساعة ولا ساعتين خلوا. Okay، لازم غسلوا إيش يخلون ساعتين ولا ساعة. السلام عليكم، بسويكم برياني فلفل أخضر، ثوم، بصل، نعناع. Okay، هذا بسوي خلاط نعناع، بصل، ثوم، فلفل. الدجاج قصينا صغير صغير. Okay، يلا بسم الله الرحمن الرحيم. ثوم، زنجبيل، واحد، اثنين، انا استخدم وايد. فلفل احمر، كركم، garam masala، ملح. Okay، الحين سوينا خلاط. هذا بصل، نعناع، فلفل اخضر. Okay، هذا كل شيء. الحين خلطه وخلوا ساعة، بس خلوا ساعة هذا. بعدين بحط روب مال روب، هو sorry زبادي. Okay، زبادي بحطه بعدين، بس لازم نسوي mix زين. خلوا نص ساعة كمان وقت، خلوا 10 دقيقة، حطوا كله بهارات وخلوا عقب نص ساعة حطوا زبادي، بعد خلوا 10 دقيقة ولا نص ساعة ولا ساعة، وايد زين يستوي. يلا الحين خلاص. الحين فكرون ليش أنا ما حطيت كزبرة. الحين بحط كزبرة شوية بس عشان يا زبادي، بحط كزبرة والليمون. الحين خلاص جي. Okay، شوفوا كيف شكل. سوينا زيت هار. الحين بسوي بصل fry. بصل حق برياني ما يستوي مثل نحن نسوي هاد الطحين وهاد الطحين زورة وسوي بصل أحمر وسوي يابس، لا ما يستوي. حق برياني بصل بس قصون وسوون على طول داخل زيت، ما تحطون أي شيء، وسوون أحمر طلعون. الحين خليه يستوي بارد، يستوي يابس. ما يستوى يابس بعد لا تخافون، سوون خلاطة عشان ما يستوي مرات يابس، عشان انتم من وايد الزيت تطلعون، ما تطلعون كله زيت وردون بصل، لا كامل زيت تطلعون من طاوة، شيلوا عقب شوي شوي، عقب 5 دقيقة يستوي بارد ويستوي يابس. الحين كده يستوي يابس أصلا. إذا ما يستوي يابس لا تخافون، سووا داخل الخلاطة وردوا داخل برياني. شوفوا ما نصب وبارد، شوفوا استوي يابس ونشيل. استوى يابس، بس لازم نطلعون من زيت، لازم زيت ما نخلي وايد. صغير عصير ليمون واحد طعمه نطلعه. زبادي، بسم الله. الحين بحط زبادي هنا واحد، اوكي، اثنين، ثلاثة. يعني انتم ما تبون وايد زبادي، ما تبون وايد مسالة، رمان خفون بعد. الحين هني حطوا شوية عصير ليمون، شوية وشوية خلوا باقي. الحين طعمه ملح. ذكرون صح؟ أنا سويت بصل أحمر هنا زيت هذا، أوكي، بصل أحمر سويت زيت. ها هني حطوا واحد، اثنين. برياني فلفل والزيت شوي زيادة يطلع طعم حلو، مو وايد وايد زيادة، يعني شوي. أوكي أوكي، جرفة هيل وبهارات. أوكي، هذا يقولون شعديرة، مو بكمون، هذا شعديرة. أوكي، هذا داخل برياني ماشي، مو مشكلة، بس حطون وايد حلو وريحة. حطينا زبادي استوى نص ساعة، الحين 5 دقيقة بخلي، بعدين بحط على الچولة. الحين بشغل الچولة، بسم الله. اوكي، خلوها على. حط زعفران داخل مي. اوكي، خلوه. خلصنا. الحين سوينا بصل أحمر، هذا بصل أحمر بحط داخل دياي أهي. أوكي، حطينا ماي هقش. اوكي، ها فلفل، نعناع، شديرة، جرفة، هيل. اوكي، حط داخل ماي، خلو ماي طبخ زين، زيت. اوكي، وحط عصير ليمون شوية، حطينا عصير ليمون استوي كبير وما كسر. ماي طبخ الحين، حطيت بحط الملح، انتم حطوا على حسابكم. هنا خاشقة. الحين بحط كزبرة. عيش لا تخلون وايد لين. يلا بقى ماي. بسم الله. الحين بحط دجاج. بحط عيش بعد، حط ليمون عصير. اوكي، الحين حط ماي زعفران. الحين بحط لون، حط. شوية لون أحمر. Okay، يلا الحين 5 دقيقة خلوه على الچولا، بعدين سكره. And for my friend, it's fine inside, I know.